أو كوينات بطعم بزحات مسكح كحت نجارات بزحات ليرسعو محزن تخستات يقاطمو يوم كابزي حدا كون لخيل كاب حدا سدرا لعل خلته سلسته سوات أب حدا خوينات هيوتهم لسأنولو كستاتيو بزعبا خوينات كل عالتلو بتدقاقامي اتلعال لخوينات بدن بقيرات تقلص يا تبهال خوينات هم ايلو الترئي فيلم يا لبهالله او 1998 لتسرحت حنت فيلم للوم عندكنا العلمريصنا اذا فيلم ازيا بستيفن سبيلبرغ دايركت لتغبره سيفينج برايفت رايان تبل فيلم يا اذا فيلم ازيا كاب حدا اندارايان لبهال سدرا 4 مناسي بحدا لاو خال خوينات عالم مس زمتو ويم مس وفرو او اتوم ثلاثه هيوتهم دحر محلافو حدا جن بهيوت لنبره منسي نيرو يمو اسولاو تمالسو لتوم سدرو هم مصنع يخون توهيلو بلعلوت امرارها بلتوهاب تئزاز مسرات لتمن اسيسو كم صو لاو غزو لكملسو شمونت خالوت وتادرات لا ماخل تخينات اتيوم لو انت دليو التر فيلميا اذا فيلم زيا بتدغاغامي لتي اب تفلالي كفالات عالم تمساسال لخونه باتا للو ناخينات كستت الترئية تباهلا ببزحات هي امنلا سلام طعنا هبليك وران تخطاتلتي تي بي اس تلفزيون زي ورك او لينسيو لولو معنتي او ورك او لينسنا اذا لخوينات بدن بغيرا الترئية لبهاللا خوينات خنديناي مسكح كح مخانو خنديناي محزن مخانو بدن بغيرا الترئية لبهاللا فيلم لا رأنا لا دهسسنا كنصنحنا كسام وداتا مدلونا مسانا كتصنحو يقدمكم انا ملاكويا للوم معنتي إذا سيفينج برايفت رايان نتبل أو 1998 هم قطازرة أوروباويان لتلاقات بتعمل عوي بالخونة دايركتور بستيفن سبيلبرغ دايركتور لتجبرت ستيفن سبيلبرغ أوسكار لوسا دلا فيلم ناكن رئي إذا فيلم زيا بالزوجي عباين خونات فيلم اتبهال أنت تخون لتي ألتفل عليك فعلات عالم خونات بلتا العالو وصري للرئة ترئيو خلته لعل خلته لخونو سبعة دقنا كاب حدا سدرا كسا أنو تلو اتخونات خنديناي لبرتعي مري رئيو لبالنجر خوينات خنديناي خبيد مخانو التر فيلم لا رأنا كنصنحنا تاريخ ذا فيلم رينا نملس أو سنة 16 هم قصاصرة أوروباويان سراويت أمريكا أكال وفر نورماندي بمخان أو جم بحري أو ما يعرف وينوجن اتهم دفاعهم زدلا درو تدرات جرمان بزتكسو خبيد توخسي أزيو بزحات كساراتات يقدمو كافتم أفتو جزلو بوت أولونتات نتحاد زمرح كابتن جون اتش ميلر زبحال وتدراو أمرارحا نتوم بهو زترفو وتدرات أتأخخيو عوت بزخانة من قدي ندفاع جرمان سيرو يعتومو عوت يمزقب إذا أنا جم بحري أو مها مرئيت بدعم فلت الخونات مرئيتية كافتن لخينات بدن بجيرن يرئيان لبهلا أو سين معلم للترعية مرئيتات تالفلت أثلاثة هالتياله ببزحات سبات تودس إذا مرئيت إزياء الفيلم بحفشة كاولت بجت له كابي 7 مليون لأكل بجت إذا 10 مليون لذا مرئيت إزياء طرح لوعلى انت خون او زامر اتزي عندنا لعل حدا شي 500 سبات كساتفو اليوم يوم كازياتهم اتهم لعل حدا شي خونو سبات هم توسخت تواسات خوينهم هم ترى وتادرات خوينهم افتغزه كابل نورو نا ايرلاند سراويت لتوصاصو انت خونو كابز بتوسخ عندنا لعل 30 لخونو التفلالي غدات اكل لنورهم سبات عندنا او زمر اتزي نا ارتفيشال لخونو اكلات تغطيمو مولوم دحار اتا اكلاتهم هم لتقرارص بلا مثل ملكعو مسكح حينت خنات لمرأي تتقيمهم صريحهم وايام أو ذا فيلم زيال على حدا شحل أكل لتفل علينا عشان قولي توين بامبولاتات نا وتادر خدان أخدينهم هم وتادرات خوينهم أفت فيلم هم مبازحت خوينهم لكاتيو لتجبرو أنتو خونو كاز بتوسخن دجنا بدعم بزحات أشحات ليتروتات أرتفشال دم لافت جم بحر خونا لافت وكانوس أفسيسوم ناسب دم لكمثل غيرهم لتخوينات حق أو لخونا خوينات لكمثل تتقيمهم لو يوم بيت صحفة خينات أمريكا كاب انداريان زبهال سدرا كاب زترخو 4 أحوات اتوم سلسته كم التسوؤ حبريتاي مصو تزترف جيمس فرانك رايان زبهال ناي مبل حدا متي حدي أير ولد أوال زخانو وتادر دما حلواتو كم زي فلتن أبي كم زلو زفلت سو كم زيلن اتحابريتاي ملاخت نزز سامعة جنرال جورج سي مارشال نرايان كاب زلو ودليخوم نافقزا ولدوس ددو ويلو يأزز ازدما اتسدرا ملؤ بملؤ زنابر وتبعتيو كيس انن بتزترف ولاد نكسنا
ክፅንዕን ንምግባር እዩ ካፕቴን ሚለር ንራያን ክረክብ እሞ ናብ ገዝኡ ንከብፅሕ ይእዘዝ ዝተወሰኑ ወታደራት ድማ ንክስዕብዎ መሪፁ ይስሕብ እቶም ዝስዕብዎ ወታደራት ድማ ማይክ ሆርቫት ሪቻርድ ድራይቨን አድሪያን ካፓርዞ ስታንሊ ሜሊሽ ዳንኤል ጃክሰንን እቲ ሓኪም ዝኾነ ኤርዊን ዌድን እቲ ቅድሚኡ ኣብ ኩናት ተሳቲፉ ዘይፈልጥ ተርጓሚ ኮይኑ ዝተቆፀረ ቲሞቲ አፕሃምን እዮም ኣብዛ ፊልም እዚኣ ሂወት ሓደ ወታደር ልክድሕን 8 ወታደራት ላፍቲ ልቢ እቲ ኩናት ልካየደሉ ስፍራ ከኣትዩ ተለው ንርኢ እዚ እንደገና ብዙሕ ዝኾነ ፍልስፍናዊ ባእታ ለለዎ እንትኾን ናብ ወታደራዊ ትእዛዝ ወይም ላዕለዎት ሓለፍቲ ለመሓላልፍዎ ትእዛዝ ልቲ ታሕተዋይ ወታደር ህንደየናይ ዓብይ ሸኽሚ ሃም ዝኾነ ንምርኣይ እዮም ተጠቒሞምላ ኢሎም ይናገሩ እዛ ፊልም እዚኣ ልኩናት ከምዚ እዩ ኢላ ለይኮነትስ ልቲ ኩናት ብተግባር ላርኤ ሰባት ናብ ባዕሎም ዝኾነ ኣመለኻኽታ ልክሕዙ ንምግባር እያ ዓሊማ ተሰሪሓ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ለለው ተዋሳእቲ ብቶም ሃንክስ ልመርሑ ተዋሳእቲ ልቶም ሃንክስ ሓዊሱ ዝተፈላለዩ ናብ ወታደራዊ ታዕሊም ስልጠናታት ሃምቶም ኣብ ግዜ ካልኣይ ኩናት ዓለም ዝነበሩ ወታደራት ልሰልጠኑ እንትኾኑ ኣብ ብጣዕሚ ዝሑል ዝኾነ ጀቕጀቕ ዝኾነ ከባቢታት ተደጋጋሚ ዝኾነ ስልጠናታት ካብ ምግባሮም ልላዕሊ ልቲ ሙሉእ ዕጥቆም ተሸኪሞም ከባቢ 8 ኪሎ ሜትር ኣብ ሓደ መዓልቲ ላጎዩ እቶም ወታደራት ልበልዕዎን ልነበሩ ምግቢ ጥራሕ ተፈቒደናሎም ህንደአን ጥራሕ ላተመገቡ ጥፍኣት እንተጥፍኡ ቅፅዓት ክኾኖም ተባሂሉ ፑሽ ኣፕ ላሰርሑ ካብዚ ሓሊፉ እንደገና ልመዓልቲ 3 ሰዓታት ጥራሕ ልክድቅሱ ላተገበረ ሃምቶም ትክክለኛ ኣብቲ ግዜ ልነበሩ ወታደራት ልነበሩ ዓይነት ኩነታት ልክህልዮም ተገይሩ እዩ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ልነበሩ ተዋሳእቲ እቶም ካልኦት ከቋርፁ ደልዮም መሪርዎም ከዊድዎም ከቋርፁ ዋላ እኳ ደልዮም ተነበሩ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ዋና ተዋሳኢ ኮይኑ ልዋሳእ ቶም ሃንክስ ግን ልቶም ካልኦት ተዋሳእቲ እሱ ክልተ ኦስካር ልወሰደ ዓብይ ኮኸብ ስለ ልነበረ ኣብቲ ግዜ ልቶም ካልኦት ተዋሳእቲ ላልዓዕለ ኣይዞኹም ላበሉ እቲ ስልጠናታት ክውድእዎ ኢሎም እዮም እቲ ካፕቴን ሚለር ዝመርሑ ጉጅለ ንራያን ኣብ ኖቬል ኦ ፕሌን ዝበሃል ቦታ ምህላው ሓበሬታ ይበጽሖም ኣብኡ ድማ አድሪያን ካፓርዞ ንሓንቲ ንእሽተን ጓል ከድሕን እንትብል ብሓደ ናይ ጀርመን ስናይፐር ተወቂዑ ይመውት ሞት መሓዝኦም ምጽዋር ዝኣበዮም ኣባላት እቲ ልኡኽ ምእንተ ህይወት ሓደ ሰብ ኢሎም ህይወቶም ኣብ ሓደጋ የእትዉ ምህላዎምን ኣብዚ መሪር ዕፃ ክወድቁ ስለ ዝተገደዱ ንሪኦም ነቶም ሓለፍቶም ይረግሙ ድሓር ድማ ምስቲ ዝደልይዎ ዘለዉ ጄምስ ፍሬድሪክ ራያን ዝበሃል ወታደር ይራኸቡ ኮይኑ ግን ናይ ስም ምምስሳል እምበር እቲ ወታደር ካሊእ ጄምስ ፍሬድሪክ ራያን ዝበሃል ወታደር እዩ ንምሸቱ እቶም ወታደራት ኣብ ሓደ ቤተ መቅደስ ይዕርፉ ኣብኡ እንተለዉ ድማ ሚለር ንሆርቫዝ ናብዚ ኩናት ካብ ዝኣቱ ጀሚሩ ኣእዳወይ ክቆፃፀሮ ብዘይክእሎ መጠን ስቑኢሎም እዮም ዘንቀጥቅጡ ኢሉ ይነግሮ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ብጣዕሚ ብዙሓት ልኩናት ሃም ሓቃዊ ኩናት ለርኤት ፊልም እያ ተባሂላ ልክትውደስ ልገበርዋ ባእታታት ይርከቡ እዮም ካብዚ ሃም ኣብነት ተገይሮም ክውሰዱ ልኽእሉ ነገራት ሓደ ክኾን ልኽእል እቲ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ልጥቀምዎ ንኣፅዋር ዓይነታት እዩ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ዳርጋ ሙሉእ ብሙሉእ ሓቃዊ ኣብ ግዜ ካልኣይ ኩናት ዓለም ልጥቀምዎ ልነበሩ ኣፅዋር ልተጠቐሙ እንትኾኑ እቲ ኣፅዋር እቲ ተተኳሲዎ ግን ባዶ ልክኾን እዮም ገይሮምዎ ዋላ እኳ እቲ ድምፂ ኮነ እቲ ልፈጥሮ ልነበረ ጎዋሕታ ግን ተመሳሳሊ ስለ ልነበረ እቶም ተዋሳእቲ ናላማን ናብ ሓቂ ላተደናገፁ ኣብቲ ስምዒት ኣትዮም ልክሰርሑ ብብዙሕ መልክዑ ሃም ዝሓገዞም ይንገር ኣብዛ ፊልም እዚኣ ዳይሬክተር እዛ ፊልም ዝኾነ ስቲቨን ስፒልበርግ ብበዝሒ ብኢድ ልተሓዙ ካሜራታት ተጠቒሙ እዩ ክቐርጽ መሪፁ እዚ እንደገና እቲ ፊልም ዶክመንተሪ ልክመስል ወይም እንደገና ሓቀኛ ና ኩናት ቀረጽቲ ወይም እንደገና ኣብቲ ኩናት ልነበሩ ወታደራት ባዕሎም ሃም ዶክመንተሪ ገይሮም ሃም ልቀረጽዎ ልክመስል ልሓገዞ እንትኾን እዚ እንደገና ልቲ ፊልም ሓቃውነቱ ወይም እንደገና ላብ ኩናት ልቀረበ ልክኾን ኣኽኢልዎ እዩ ላተባሃለ ብብዙሓት ሰባት ይውደስ ልቲ ልለዓለ ና ድምፂ ኣጠቃቕምኡ ኾነ ብጣዕሚ ግሩም ልኾነ ና ሕብሪ ና ካልኦት ምስልታት ኣወቃቅርኡ ይላልዕሉ ብጣዕሚ ብዙሓት ዳይሬክተራት ካብ ሪድሊ ስኮት ክሳብ ክሪስቶፈር ኖላን ለለው ብጣዕሚ ግሩማን ዳይሬክተራት ብልተፈላለየ መልክዑ ኣወዲሰምዋ እዮም ጸኒሑ እቲ ልኡኽ ኣብቲ ኩናት ዝተበታተኑ ወታደራት ናብ ዝእከብሉ መራኸቢ የምርሕ እዚ ድማ ኣባላት እቲ መበል 101 ኣየር ወለድ መስመሮም ምስሓቱ ናብኡ ኸይዶም እዮም ኢሎም ስለ ዝኣመኑ እዩ ኣብቲ ስፍራ ድማ ዝተፈላለዩ ኣካሎም ዝጎደለ ወታደራትን ኣካላቶም ዝተኸታተፈ ወታደራትን ይርኡ እቲ ሓኪም ኤርዊን ዌድ ነቶም ብዘይ ግዲ ንራያን ኣብ መድላይ ዝነበሩ ሪቻርድ ድሪቨን ስታንሊ ሜሊሽን ዳንኤል ጃክሰንን ይቁጥዖም ንሳቶም ሓሳቦም ንሬሳ እቲ ሞይቱ እዩ ኢሎም ዝኣምንሉ ራያን
ረኺቦም ናፍቲ ዝነበርዎ ኣብ ሓፂር ግዜ ክምለሱ እዩ ሚለር ንዓኣቶም ግደፉ ስለ ዘይበሎም ብውሽጡ ቅርታ ይስምዖሞ ዓዊሉ ንራያን ዝፈልጥ እናበለ ክጽውዕ ይጅምር ሓደ ኣብቲ ኩናት ኣብ እዛኑ ጉድኣት ዝበጽሖ ወታደር ንሚለር ራያን ኣብ ራሜል እትበሃል ናይ ገጠር ከተማ ንሓደ ድልድል ንክሕሉ ተመዲቡ ኣብኡ እዩ ዘሎ ኢሉ ይነግሮ እኒ ሚለር ራያን ኣብ ራሜል እትበሃል ናይ ገጠር ከተማ እዩ ዘሎ ዝብል ሓበሬታ ምስ በጽሖም ላፍታ ናይ ገጠር ከተማ ክኸዱ ተለው ኣብዛ ፊልም እዚኣ ነርኢ እዛ ራሜል እትበሃል ናይ ገጠር ከተማ ለዛ ፊልም ተባሂላ ለተፈጠረት ልብ ወለዳዊት ከተማ እንትትኾን ኣብዛ ፊልም እዚኣ ዋላ እኳ ሓደ ልብ ወለዳዊ ባእታታት ልርከቡ ተኾኑ በዋናነት ግን እዛ ፊልም እዚኣ ለኹናት ብደንብ ጌራ ለርአት ኣብቲ ኩናት ካልኣይ ዓለም ኣብቲ ገምገም ባሕሪ ኦማሃ ልነበረ ክስተት እንደገና ዳርጋ ቃል ብቃል ተርጉማ ለርአት ፊልም እያ ላወሉ ግን ብዙሓት ኣወዲሰምዋ እዮም እዛ ፊልም እዚኣ ተወዲኣ ቅድሚ ላብ ምርኢት ምብቃዓ ልተወሰኑ ኣብቲ ኩናት ልተሳተፉ ካልኦት ኩናታት ልፈልጡ ሰባት ላፍቲ ፊልም ተዓዲሞም ለዛ ፊልም እዚኣ ርእይቶ ሃውና ተባሂሎም ክሕተቱ ተለው ብጣዕሚ ብዙሓት ዝኾኑ ሰባት ላነውዑ ኣቋሪጾም ልቲ ፊልም ክሪኡ ስለለይከኣሉ ወፂኦም ልኸዱ እንትኾኑ ካልኦት ብዙሓት ቅድም ኢሎም ወታደራት ልነበሩ ሰባት ግን እዛ ፊልም እዚኣ ለኹናት ከምኡ ኢሉ እያ ኣርያትና ኣብኡ ተመሊስና ሃምለኣተና እዩ ተሰሚዕና ኢሎም ብብዙሕ መልክዑ ተናጊሮም ላነይሮም እዮም እዚ እንደገና ለኹናት ብደንብ ጌራ ለርአት ፊልም እያ ተባሂላ ባሃየስቲ ኾነ ለኹናት ብልፈልጡ እሞ ኩናት ክንደየናይ መስካሕክሕ ምዃኑ ብልርድኦም ሰባት ልክትድና ገይርዋዮ ዳይሬክተር እዛ ፊልም ዝኾነ ስቲቨን ስፒልበርግ እዛ ፊልም እዚኣ ሃንፀረ ኩናት ኮይና ልክትረአ እያ ሓሲበ ሰሪሕ እያ ልበለ እንትኾን ዋላ እኳ ኣብ መኽፈት እዛ ፊልም ኾነ ኣብ መወዳእታ እዛ ፊልም እዚኣ ኣብ ኩናት ብዛዕባ ልግበር ጀግንነቲ ኣብ ኩናት ብዛዕባ ልኽፈል መስዋእትነቲ ብልተወሰነ መልክዑ ለርያ ምርኢታት ዋላ እኳ ተነበራ ብሓፈሽኡ ግን እዛ ፊልም እዚኣ ፀረ ኩናት ተገይራ እያ ብብዙሓት ሰባት እትረአ እቲ ልኡኽ ናብ ራመል እንተምርሕ ሚለር ኣብ መንገዲ ሓደ ናይ ጀርመናውያን ናይ ተኽሲ ዕርዲ ይርኢ እሞ ዋላ እኳ እቶም ኣብ ትሕቲኡ ዘለዉ ወታደራት እንተተቃወሙ ንዓ ኣፅሪና ክንሓልፍ ኣለና ይብል ነቲ ዕርዲ እንተፅርዩ ድማ እቲ ሓኪም ዝኾነ ኤርዊን ዌድ ይቕተል እቶም ብሞት መሓዝኦም ዝተቆጥዑ ወታደራት ንሓደ ዝማረኽዎ ጀርመናዊ ወታደር ክቐትሉ እንትብሉ ግን እቲ ተርጓሚ ዝኾነ ኣፕሃም ጣልቃ ኣትዩ ሕጊ ኩናት ክነኽብር ኣለና ይብሎም ሚለር ነቲ ብቐፅሉ ስቲምቦት ዊሊ ዝበሃል ወታደር ለቂቑ ከይድካ ናፍቶም ኣብ ቀረባ ዝርከቡ ናትና ወታደራት ኢድካ ሃቢሉ ይሰዶ ራይበን እቲ ሒዞምዎ ዘለዉ ልኡኽ ካብ መጠን ብላዕሊ ስለ ዘማረሮ ክምለስ እየ ይብል እሞ እቶም ወታደራት ነንባዕላቶም ይፋጠጡ ሚለር ነቲ ንማንም ሰብ ነጊርዎ ዘይፈልጥን እቶም ወታደራት ኩል ግዜ ዝከራኸሩሉን ሚለር ቅድሚ እቲ ኩናት እንታይ ዓይነት ሙያ እዩ ነይርዎ ዝብል ነገር ሲቪል እንተሎ መምህርን ናይ ቤዝቦል መሰልጠንን ምንባሩ ነጊሩ ድማ የረጋግዖም ኮይኑ ግን ኩናት ቀይርን እዩ እሞ ከም ቀደመይ ክኸውን እየ ኢለ ኣይኣምንን ይብሎም ቀፂሎም ድማ ናፍታ ራያን ይርከበላ እዩ ዝተባሃለት ናይ ገጠር ከተማ ራመል ይበጽሑ ንክትሪእዋ አንጊድና ኣዝዶ ክነብል ብዛዕባ ታሪክ እዛ ፊልም እዚ ካበልና ኸዚ እንደገና ብዛዕባ እዛ ፊልም እንነጋገር ስክሪፕት እዛ ፊልም እዚኣ ብሮበርት ራዳት እዩ ተጻሒፉ ኣሜሪካዊ ጸሓፍ ስክሪፕት ሮበርት ራዳት ሓንቲ መጽሓፍ በዓልቲ ገዝኡ ሃሙህቶ ጌራ ብዛዕባ ኣብ ኖርማንዲ ልነበረ ወራር ኣመልኪታ ልተጻሓፈት መጽሓፍ ትህቦ እታ መጽሓፍ ሳ ምስ አንበባ ብጣዕሚ ትምስጦሞ ላብ ስክሪፕት ገይሩ ክሰርሓ ይጅምር ለታ ስክሪፕት ለንበባ ሓደ ፕሮዲሰር እንደገና ብዛዕባ እዛ ስክሪፕት ተነጋጊሮም ለታ ስክሪፕት ምስ ወደአ ለቶም ሃንክስ ይሰደሉ ቶም ሃንክስ ለዛ ስክሪፕት እዚኣ ስለልፈተያ እንደገና ተመሊሱ ላብ ዳይሬክተር ስቲቨን ስፒልበርግ ይሰደሉ ቶም ሃንክስ ምስ ስቲቨን ስፒልበርግ በሓደ ክሰርሑ ለነዊሕ ግዜ ድሌት ነይርዎም እዩ ሞ እዛ ስክሪፕት እዚኣ ምስ ረኸቡ በሓደ ክሰርሑ ስቲቨን ስፒልበርግ ላውዝ ፕሮጀክት ይሕወስ እቲ ፕሮዲሰር ልክወፅእ ተገይሩ ስቲቨን ስፒልበርግ ብናባዕሉ ትካሊ ካልኦት እሱ ለተሓባበሮም ትካላት ገይሩ ለዛ ፊልም እዚኣ በጀት ምስ ተኣላለሸ ላብ ስራሕ ከኣትዩ ኽኢሎም እዮም ለዛ ስክሪፕት እዚኣ መልዕሊት ዝኾነት መጽሓፍ እንደገና እቲ ጸሓፍ ስክሪፕት ሮበርት ራዳት ለንበባ ና ስቲፈን ኣምብሮስ መጽሓፍ እያ ነይራ ስቲፈን ኣምብሮስ ልከባቢ 30 ዓመታት ለኣክል ብዛዕባ እቲ ኣብቲ ገምገም ባሕሪ ኦማሃ ልነበረ መጥቃዕቲ ኣመልኪቱ ኣብኡ ልነበሩ ወታደራት ቃለ መሕትት ተካይዱ ልተፈላለየ ምርምራት ላገበረ ጸኒሑ እዩ ድሕሪኡ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ለሃም ላዕለዋይ መማኸሪ ኮይኑ ልተፈላለየ ሓሳባት ለሃበ ክጸንሕ ኽኢሉ እዩ ሮበርት ራዳት
كناغر تلو لزانا ستيفن أمبروس مصحف أنبيبه مسوداخو اتا مصحف أبتلعلو نا أفت أومها جمجم للتقتلو سبات مقابرات خيدة دحر مرأيي أوشت أي بتعام بزح لخانة نجارات تملالي سنيو كازن دجنا حدا كون لخيل أو خينات اتفتيو سب مسآن ولاد خام مسآن حاو خام مسآن بتعام خبيديو نجرجن أو خينات كاف حدا للعل سب كتس انتلخا هندينا خبيد مخانو كتحاسو ولا أيو لخبديلو تناجرون يرؤيو بمراي تواصو عوض فيلم ازيا بتعمل عوي وخوخ لخونه بعلم لخا درجه او لخا دو خيدو تفلات انت للو سويو لا تهله كافتم بتعمل لفلغص للو مسبات حدا يو لا تهله لنغرلو توم هانكس عوض فيلم ازيا هم كابتن ميلر خوينو يواصلنا توم هانكس عوض فيلم ازيا مس ستيفن سبيلبرغ نمجمرتا فيلم كسرح لخاله انتو خون دحر ذا فيلم ازيا جن اربعه خالت فيلمتات بحاده سريحهم بدمرو خلتيهم حمشته فيلمتات بحاده كسرحو خيلهم يوم جزء قلعنتي بتعم حفر قلعة بمنباري لابدا تياتراتي لابدا سينماتاتي بيني لاتخو أقول لنبرو تواسعت السرح وسرحتي مجمرتا بمقلات بمصراف بمرباش ولا كاتنبره دحرجن لافتخو لتمويا فقر لحادرن خيرو دحر لازم مويا زك اتخ الى يلو لا سينما عالم لاتيلو منقد عمل كيتو للتناجره انتو خون توم هانكس كاب تياتر جميرو دحر لا تلفزيون امريحو او تلفزيون ولا كل حصير جزاتو خونه بتعم جرومان لخونو سراحتي ارئيو دحر او 10 تاتيو لا فيلم عالم اتيو فيلم عالم دغنا او كوميدي تاتي او دراما تاتي كدمق لخاله او كوميدي تاتي او دراما تاتي همرح تواسا خوينو بالسرحهم سراحت دغنا عالم لخا افلطو كترف لخاله انتو خون ابذا فيلم ازي كسرحت لخو افتانا مجمرتانا اومها جمجم بحري اتقرصولا مريت كسرحت لخو اتا جلبانا تحتيلا لافت جمجم بحري جنا كورت لخو نبره توخسي ازنا حاله صمم نيرو يمو لبينشتن دنقص لابل نيرو يو دحر እንደገና ولا كان حشوت مخانو تفلطخو لتقرارصو اكلات بيمانه صقام كودقو تلو እንደገና اتفرحي حقኛ لخونه فرحي لكخون اخيلنا ايويلو تناغيرو نيرو يو توم هانكس خلته غزا لاكاديمي اوارد سعيرو الفلط انتو خون 1993 بالصرحو فيلادلفيا الفيلمي 1994 እንደገና بطعم عوت لخونه فورست جامب قالو الفيلمي خلتيو عامة 1993 أو 1994 أكتاتيلو ببلوز تواسعي لأوسكار لوسادة سويو نيرو كا أوسكار بتوسخ عندنا 4 جولدن جلوب 7 إيمي أواردي حاوسو حالوث بطعم بزوحات شلماتات أو هو التاريخو حافظ يفلتيو توم هانكس أو هوليوود كابل ركو بطعم بزوح أتاو لأتيو فيلمتات كابل سرحو تواسعتي أما بالرابعة تسارعون رخوو خالي أبزا فيلم زيا بمداي تواسو أمريكاوي مات ديمون هام رايان لبهال اتي لزا فيلم زيا ملعل لخونه من اسي خوينو يواسلنا اتوم لو كدحنو لغوايلو من اسي خوينو يواسلنا مات ديمون افت غزي ازا فيلم زيا كتسرحتلا بزح تفلاطنات لينبرو انتو خون بطعم عوي لخونه تواساي قياعي روبن ويليامز لستيفن سبيلبرغ مس مات ديمون مسلا اليوم ستيفن لمات ديمون مسرايو افت غزا جودويل هانتينج لبل مس بين افليك خوينو لصحفوا فيلم لا قرص وسلا لنورو افت سيت ويم افتنا قرص ابوتا خيدو مسرايو ما ديمنسي اتغصو تخكلኛ امريكاو لمسل تخكلኛ امريكاو من اسي لمسل بااتاتاتني او يو تغصو يلو لك حاريو يلو يو ابزا فيلم زي اكسرحتالو እንደገና بطعم نس لبلا نا سكرين ساعات وهيو يو لواسا ما ديمن ابزا فيلم زي دحر موساو جودويل هانتينج مس بين افليك خوينوم لصحفوا فيلم اب 1998 مستلقات اتا فيلم تاع بطعم بزح خانه تفلاطنات لا ترفتلو انت تخون مس بين افليك خوينوم እንደገና ببلوص نا سكريبت صحف لاكاديمي اوارد كوسدو خيلوم يوم كا اكاديمي اوارد بتوسخ እንደገና خالوت بطعم بزحات شلماتات كتحفز خيلايا ما ديمن دحر ذا فيلم زي او خالوت بطعم عوتات لبهالو فيلمتات للتواسع انتو خون او هوليوود كابل ركو بطعم بزح اتاوي لاتو ويم እንደገና اب حنت فيلم لكواسو بطعم لعل بلا قرش كابل خفلهم تواسعتي حدا ايو كاب قربا غزا لابز እንደገና كفيلم عالم لوعلو اغليلو لغزيو عرفت الله وسده يركب
خالي أبزا فيلم زيا ود نيويورك أمريكا وتواسعي فين ديزل هام كابريزو لبهال وتادر خوينو يواسألنا فين ديزل إذا فيلم زيا كتسرح تلا أفت جزء بعلو دايركت لاجبر للتواسع له فيلم عود سلا لينا برا سلا لخسارة خالو تسوق واسأل لهم لحسوهم فيلم تاعتن دجنا سلا ليس مرولو كابنا تواصل صراحة بتوساخي أم مشايت وخوينو بسلك لا دولا هم مشايت وخوينو لا سرحيو أبزا فيلم زيا لك واسع عدلت وهيو لك واسع خيلو فين ديزل أبزا فيلم زي أكو واسعت له مس خالوت أبالات إذا فيلم خوينو مس خالوت واسعت إذا فيلم خوينو بزح وتدرا وتعلم وسيدهم سلا لنورو بزعوا توم هانكس كنا قرت له توم هانكس أفت جزء كوخب يونيرو بتعم فلوت يونيرو لعل أرش اللي خفلوت واسع يونيرو مسانا معرة أفتنا وتدرا وتعلم آتيو كساقة جدا أين بري حد جوك هدي خل نيرويو نجرجن السو مريحنا لفت تعلم آتيو بملو حبوك سرحت له كن ريوت لنا جن لأنا له وانا خويننا حبو حيزنا كنسرح خيلنا ينايلو تناجرون يرو إذا فيلم زيا بأمريكاوي دايركتور بتاع عوي دايركتور ستيفن سبيلبرغ يا دايركتور تجيرا ستيفن سبيلبرغ بزع إذا فيلم زيا كنا قرتله أو جزء قول عنته أبوي وتقدر سلالنا ورا خالوت وتقدر لنا ورو محازوتو حيزو لو جزاي متصنيرو يوم أصول لنا قرن تاريخات خونو أتوم محازوتو لنا قرن تاريخات أو رئيسي تقاريص إننيرو يوم لذا فيلم زيا عندنا هم دوكمنتري كتمثل حق أو كتمثل يتعارينيرو يلول تناقرة أنتو خون إذا فيلم زيا بوانا نت بيد للتحاز كاميرا ويم هاند هيلد كاميرا تطقمهم يوم كقرصو خيلهم ستيفن سبيلبرغ لذا فيلم زيا بيد لتتحاز كاميرا تطقم على كتقرص لغبرلو مخنيات عندنا بوانا دوكمنتري اللي كتمثل حق او اللي كتمثل كاول اللي ودليت للتلعاله انت خون اتا فيلم لتي كاميراتات اما اخل اتنا خوينات مرئيتات حيزوم اتوم كاميرا مانات كاتيو تلو بزح عينت دم ينطروم نيرو يو لتقرارصو نغرات ينطروم نيروم يوم ነገር ግን እዚ لتفيلمتي حقاونتو لك ጎልህ ወይም ደገና ተወሳኺ أو خينات حمللنا للو عينت سمعت لك سمعنا لقبر يويلهم لتقارصاتات كي تأقواقولو كقارصو خيلهم يوم مبزحتو قارصاتات إذا فيلم سلسة جزيت راح لا دقاقمة لقارصة ويم بسلسة تيكلات تتقامة لقارصة انتو خون ستيفن سبيلبرغ أفزا فيلم زيقة اتقارصاتات حد قارصاتات بعلي لا تخطات الخوية سريحيو كافتي حد مرئيت اندقنا لدوليو نقر كساب لركب كافت كاميرا ايرح قينيرة إذا بمقبارين دقنا كوابي 800 مئتاوي اتل دالخو عينت مثلتات كمصخ إلى ييلو تناجرون يرويو ستيفن سبيلبرغ أو هوليوود كابلركو كاب حدش معبل هوليوود لبهال هوليوود نويف كاب لبهالو تولدي كافتم بطعم عبيت لبهالو دايركتورات حدا انتو خون نا زمناوي نا بلوك باستر فيلمتات نا بزح قرش فسستا غيروم لسروحو فيلمتات جمار ايو لا تبهالله لنقرلو سبيو ستيفن سبيلبرغ أو تاريخ سينما كابل الترعايو كافتم بطعم غزوفان عبيت دايركتورات حدا انتو خون بطعم بزحات عوتات الخونو أو هلنا بزحات لا يرسعوا فيلمتات بمسرحيو لفلت أتاريخون رجنا 3 أوسكار 4 جولدن جلوبي حاوسو بطعم بزحات شلماتات حافيسو لفلت انتو خون أوزا فيلم زي بلا رأيو دايركتينج رجنا لأكاديمي أوارد حاوسو خالوت بطعم بزحات شلماتات لك وسد خيلويو ستيفن سبيلبرغ فوربس مزهيت أصنعو علاو بلغورو حواريتاتات مسرتن رجنا أو عالم طباب كابل اللو بطعم فلوتات كابل خونو سبات بأتاو خونه بدمر هفتي وصراحة دسويو قرصاتات إذا فيلم أتفلالي كفالات أيرلندي إنجليزي للتخايل خوينام لتقرصاتات بطعم حصير أو لخونه جزء بطعم فتان بالخونه منقد يوم كقرصو خوينام ستيفن سبيلبرغ الذي مخنياتو غيرو كنا غرتلون دغنا أو خوينات عرفت لبحال يلي لعرف خال بحال نجر يلي يمو اتوم تواسعات دغنا حق قوي وتادرات لك مسلو أو خوينات حمل اللو لك سمعون حسيبه وداو لك قرص خيله يايلو تناغيرون يرؤيو قرصاتات إذا فيلم لو حق قوي تاريخ إذا فيلم للعلو خاب خيدهم لك قرصو دليت ولا كواتنا برام اتوم نايت خبابي سب سلطان جن كتحاورنا اي خالو يلو ستيفن سبيلبرغ وسيخو تناغيرون يرويو إذا فيلم زي كوابي 7 مليون دولار وصيوا للتسرحت انت تخون أبوكس أوفيس كوابي 483 مليون دولار كتحفز خيلايا إذا فيلم مستلقات أفت عامت بزحات هايستي بالتفلالي ملكعو لو دسوا انت خونو أو تاريخ سينما كاب للتسرحو كافتهم تنقق إلهم للتسرحو في الصومان لخونو
بتعم جرومان لخون فيلمات حانت أنت تخون بزحات سوات بالتفلالي ملكوعو لخوينات بدن بجرا أرياتنا يا خوينات ناج كان بوتا أيو أو خوينات موت ببي متسني أي بهالي إذا فيلم زي عندنا لذي أرياتنا يا لاولو لو الدسوا أنت خونو كابز بتوسخ عندنا خالوت سوات بوا جنام إذا فيلم إزياء خوينات نعبدان بوتا مخانو أرياتنا يا نجرجن أو خوينات يوتهم لسانو سوات كذكروا مسواتهم لك حسبلو يجب إلهم تناجرهم نيرميهم خالوت هاي يستجن بلتوسنا ملكوعو لواق أسوا أنت خونو إذن دجنا كابنا عوي دايركتور لخونا ستانلي كوبريك فيلم تاتي كافتنا ستيفن سبيلبرغ محازا لخونا كابنا فرانسيس فورد كوبولا فيلم تاتي بلتوسنا ملكوعو قبيا للتسرحت فيلم يايلهم كو أسوا خيلهم نيرميهم إذا فيلم زيا أفتي المبل سواء حدي للتجبرة نا مدرخ شلمات أوسكار وددر لأربعة أكاديمي أورد حاويسو بتعمي خالوت بزحات شلماتات أو لتفلالي مدرخات كتسعر خيلايا كوران تخطاتلتي تي بي اس تلفزيون زي ورك أو لينسيونيرو للو معنتي بزعبازا Saving Private Ryan تبلاو 10 شعنت 9 شمونتين للتلاقات فيلم لنبرنا مدلاو زي مثل نيرو أو غصالي بخالي فيلم كن الرخوينا للو معنتي حانت درف أنقلناكم كن الساناوتنا سلام